همام هو اللي هيصلي علي. شيعوا له قبل اي حد ما يعرف، وما تقولولوش اني مت الا لما يجي ويطل علي ويقعد شوي، وهو اللي يقول للناس. ما تبكيش يا جامع واقطع. هتبكي ليه يا جامع؟ ابوي مسافر ولازم يتسبح قبل ما يسافر. جهزني يا ولدي للسفر. وبعد الرحيل اخوك همام يعزمني. واي مره تنوح ولا تشق خلقاتها خيفها حريم ناقصه بنت كلب. اهل سنة ابوك دي هو اللي مخوف، لكن عشمنا في ربنا كبير. يلا ما تسبحني، حبش حد يستناني. يلا خلصوا مشواري قوام. سامحني يا رب، سامحني يا كريم. أنا عبدك يوسف، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حلواني ايه لو بنت؟ 10 جنانيه. مبروك يا ابو الولد. 20 دولار ليك ودعيالي. ما شاء الله. مبروك يا ابو الولد، ألف مبروك. ما شاء الله. عظم الله أجرك في الشيخ يوسف. لا اله الا الله، انا لله وانا اليه راجعون، انا لله وانا اليه راجعون. والد همام، انت ابو همام وانا ابو درويش. يوسف خلف همام وهمام خلف درويش. مبسوط؟ جدك اهو يا درويش كان مستنيك يا ولدي، كان مستنيك. إنا لله وإنا إليه راجعون. قرطاسة أهو كان اديهولك. بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، جدنا المبعوث رحمة للعالمين. أما أمر الورث فمعلوم، وأما الوصية فلازم تكون في اللي يبدأ ويدوم. راعي ربنا واحفظ العهد وطعم المحروم، واحفظ شقيقك سلام ولا تقبل الظلم، اعطي القرايب واحذر أذاهم، املك ولا تتملك، استر ولا تفضح، راقب طريقك وانتبه، وان قدرت تعفي، ولو نويت على شيء كمله لآخره، والتدابير على الله، جامع معتوق لوجه الله. كتر الذنوب يا ولدي، ونرجو رحمة الفنان، فرق على روحي كتير، وزورني كل فين وفين وما تقطعش، وامنع النايحة واللطمة المعددة، وعجل الدفنة جنب جدك، واعلم الكل بحر وقبلي وكل من لينا فيها لك، استغفر الله لك. استغفر الله العظيم. معتوق يا عم جامع لوجه الله، وباختيارك تقعد في أرضك أنت وعيالك. خلي الأرض للعيال، وخليني في خدمتكم للآخر. ما عارف شبه، هنا اتولدت، هنا كبرت وعجزت، أروح فين بعد سيدي؟ خاطرك يا عم جامع، أعصب العصايا يا جامع، وأعلم همواره إن كبيرهم الأجل المحترم شيخ العرب يوسف بن همام قابل وجه كريم. عظم الله أجرك يا شيخ العرب. شكر الله سعيكم يا صالح بي. تفضل. عظم الله أجرك يا شيخ العرب. شكر الله سعيكم يا شيخ يونس يا هواري، لنا قاعدة طويلة قبل ما تروح. تفضل. تفضل.